اليوم الرابع في ال challenge ديال 30 يوم، واش غنوليو محترفين ولا لا. اليوم جينا لهاد الجبال غنترينيو فيهم. دابا غنقول لكم طلع خصكم تحت. الله يحفظ السلامة، دبرت عليها. عرفتي واحد الاكسجين كاين هنايا، يا سلام. غدا ان شاء الله بغينا نطلعوا لاخر جبل هنايا، اخر قمة في جبل هنا غنطلعوا ليها. غنصور لكم part الخامسة ويوميا فيديو جديد الدراري. وغدا ان شاء الله غنصور لكم فيديو طويل لليوتيوب اللي غتشوفوا معايا علاش بديت الرياضة وعلاش بديت ال sport ديال الجرا، داكشي كامل غنشرحوه لكم.